بسوي وياكم السمن وبسوي الشامي. اوكي، هني عندي هالسنوت قليته. اوكي، وعندي هني الكزبرة بعد نفس الشيء قليته، وهني هاي مثيبة بس اختياري، اللي يبغى يحطها يحطها. انا بحط شوية منها مو بحط وايد. الشمر يعني هو حد يسميها مثيبة وحد يسميها الشمر، وحد بعد يحط، كنت احط انا حلبة، بشوف اذا عندي حلبة بحط شوية، يعني قولوا خاشوقتين. نفس الشيء بقليها وبحطها كله بطحنه في طحانة. الحين بسوي وياكم الشامي. احب استخدم لبن العين. تمام، بستخدم انا 4 دباب. شو اسمه الدبة فيها 2 لتر. تمام، هني شو بحط انا، لاني انا احبها حامضة شوي، على ملوحة وحامضة، ما احبها تكون يعني ما تيكم حامضة. كل حد وطريقته، انا هاي طريقتي. هني عندي الملح، بحط ملح الليمون، وعندي شو شوية كمون. اول شيء بستخدم هالجدر، انا احب هذا خاص حق شو اسمه حق اللبن، وفي جدر ثاني حق السمن، يعني ما استخدم فيهن اي شيء. يعني هذا حق اللبن وهذا اللي بسوي فيه السمن. اوكي، طبعا انتوا الملح كيف تبونه مالح، تبونه عادي، على كيفكم. انا حطيت خاشوقتين كبار ملح وخاشوقة كبيرة من ملح الليمون وشوي كمون. حاطت لنا الحين انا على نار هادية. اعطيني الحين ينخلط وهو بعده بارد، ينخلط كله وتذوقونه زين اذا يبى بعده ملح ولا لا. ليش؟ لان اذا انفصل الماي من اللبن خلاص ما تقدرون تصكونه عقب. الحين في هالوقت تقدرون انتم تذوقونه اذا هو يبى ملح ولا لا. فالحين بخلطه كله وهو بارد وعلى نار هادية. الحين قلت لكم حطيته على نار هادية، لا تطولون عليه الغاز، ولازم انه ما يغلي، ما يثور، على نار هادية لين يفصل الماي واللبن والشامي. من يفصل انا بخليه لين ثاني يوم عشان تطلع صدق النتيجة اللي انا اباها، براويكم بالتفصيل. بخليها لين ثاني يوم. يعني الحين حطيته على نار هادية لين يفصل، بتابع وياكم اول باول عشان كيف يطلع ناجح وياكم. الله اكبر على بصوص الزبدة اللي بسويها السمن. استخدمت انا لورباك، تقدرون تستخدمون اللي تبونه، بس انا احبها الماركة هاي وايد زينة. فحطيت 400 جرام من الزبدة. ونفس الشيء اذا بنذوبها على نار هادية. حطيت هنا في غاز صغير، شوفوا هنا غاز صغير، لاني انا باله غاز يعني خفيف وايد، يذوب على قولتهم على مهله. شوفوا ابراويكم الحين الشامي فصل، تشوفونه كيف فصل، وانا مقصره على الاخر. اهم شيء اول شيء ما يغلي، لان لو اللبن وصل يعني الحراره ان يغلي بيخترب. تمام، انا بخليه شويه لين يجمد كامل السطح هذا كامل اللبن لين يجمد. عقب بسكر عليه النار وبغطيه وبخليه لين بكره، وبطلع الشامي عشان يتماسك اكثر. يعني هذا بخصوص اللبن. بدينا على السمن شوفوا ذاب، بس شو الغاز ما يغلي، لازم تكون كذي. شوفوا هالابيض هذا عشان شو تستوي عندي الخلاصة. هني عندي البهارات، هاي عندي الكزبرة
بحطها. اوكي بحط، شوفوا شوية حلبة، لقيت عندي حلبة بحط شوية. شوقة صغيرونة، رشة ملح، هاي المثيبة بحط بعد شوية مش وايد، خاشوقة صغيرة. وهني عندي الكزبرة محموسة. اوكي بخلطه شوي شوي. بدأ يغلي، بنحط شو الطحين. الطحين هو اللي يسوي الخلاصة، يجمع شو البهارات كلها تحت. شوفوا شوي شوي تحطون الطحين شوي شوي، كل حد وطريقته. لو تشمون ريحة السمن. زين بعدين بحط، الحين حطيت ثلاث، هاي الثالثة، شي تنثرون الأثر. يعني أنا حطيت البهارات وكل شيء قبل ما يغلي شو الزبد. زين بس خلاص، هاي آخر خاشوقة، وبخليه لين عاد يستوي عاد الطحين. بتم كذي، هاي كلها البهارات والطحين بتستوي خلاص لتحت. خليها شوية تغلي لين يستوي الطحين وخلاص. تخلونها لين تبرد زين والخلاصة تنزل تحت، وعقب شو نسوي؟ نصبها في غرشة. شوفوا السمن ارتفع فوق والخلاصة تمت تحت، بس أنا ما بصكها، بخليها بعد لين بكرة عشان تجمد عندي الخلاصة. تمام، هذا خلصنا منه. براويكم الشامي. الشامي شوفوا ما شاء الله، مال صاق في ايدي من هالصوب يباله شوي بعد ما الصاق. يعني بخليه تقريبا بعدني 3-4 دقايق، وبسكر عليه الضوء وبخليه لين ثاني يوم عشان تجمد الشامي يجمد واقدر اطلعه. براويكم بكرة شكلها.